اللهم صل على محمد وآل محمد. احنا مثل ما عودناكم دائما ننزل، العفو، ننزل نصور المحطاط قبل المغربية. هاي أمانة الله، يعني كانت تمطر الدنيا الصبح، ما طيرناهن من وقت، طيرناهن ب 11 تقريبا، 10:30 ب 11. هسه هذا ما شاء الله الرصاصة نزل، ما شاء الله، صلاة على محمد وآل محمد. بقت زوج، الزوج هذا هسه راح نقرب لكم بالزوم. من رخصتك الباشا، من رخصتك الباشا. طبعا انا مسميه الباشا لان حقيقة صدق باشا. طبعا يوم نزل بهالغيم وهذا نزل لفحطان. يا صاحب، نجيب لكم الزوم الطير. مسكين مسكين. خلنا هذا نصور محطاطه. هسه نرجع لكم كذا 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 كذا. وين؟ لا، طبعا هذا مرتين يبات وثاني يوم يرجع. هذا الطير يمكن ما تشوفونه، خلينا نشوفه بالجنب. وين راح؟ تعال. لكن خلينا شوي ننزل ما نزين، هو عالي كلش عالي، طير عالي. بعد واحد يلا. هذا نزل، هذا الرصاصي، هذا البطل ما شاء الله جاي ينزل على ايدي. طبعا هذا يصير خال ذا، خال ذاك. ما شاء الله هذا لما من الباك خرب خرب، بس ناقصة ريش من عنده عوق. طبعا بقى الهندي اخو هذا، اخوه الصغير. انا طيرت 7، طيرت 7، 1 مبرسر 2، الاحمر 3، الباشا 4، الرصاصي 5، وهذا الرصاصي 6، وهذا السابع. هذا السابع يمكن ان شاء الله مطرة الدنيا. طبعا قامت نكتة الطير تقريبا نزل نزل ما شاء الله، صلاة على محمد وآله. ما شاء الله صح الصح، أمانة الله صح الصح. تقريبا 10:30، 11 الليل طارت. بس اليوم جو غير، وكان بيها هوا خفيف. كان يوم واحد حسبالي إلي نعم. أيوه، لا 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 لا، صح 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 صح، ما شاء الله. تعمل لا تحترق. فترة الكهرباء بوقت، بس ما شاء الله بعد اكو وقت كاشف. الامور طيبة، الامور طيبة. نزل هذا، تعال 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 طيب، تعال. هذا طيب ابن طيب، خاصة الخوالة طيبين، غير خوالة طيبين. أهم شيء الخوال، العمام أذكياء فول. مطيارة حلو، مطيارة حلو، بس ما يطولن هواي. بس الخوال لا، كله فول نهار. طلع الشغلتين، العمام والخوال. على وين رحت؟ ما شاء الله تبارك الرحمن، صلى على محمد وعلى محمد. وقت مغرب. هذا الطير صار على الكاميرا ما كذا. ما شاء الله طيور صح صح، طيور تعبت عليها. شوفوها قليلة صحيح. ليش قليلة؟ لأن صح ترى الطير هواي، بس الصحة صح قليلة. تريد تجينيك. أنا أعشق العلم، ما أعشق الكومة وتفتر وتلوت وتلوت وما أدري. يوم شوف ذن العراقيات، بس هن كلهم صح الصح، كلهم صح الصح. عنبر سرة يحتاج له طيرة، بس انا اكون غير كون طيرة كون تطير مثله. هذا البحمر يحتاج له طيرة، غير كون طيرة تطير مثله. هذا الهندي يحتاج له طيرة. مصيبة، جاي ادور على طيرة زينة ماكو، ما اجيب بدل، واحتمال اطبخن على مستورد، لاني اطبخن على رامبوري وكرسن زين. والاحمر اشوف له لاكا، اشوف له شيء وطبقه اذا ضاقت بي السبل. هسه انا عندي 2 سنين جاي يطير. نوقف نرجع انا وياكم نطير بالمعلف. طبعا اكو ريحة ضروق، وهذا اكبر غلط، هاي سوء تنافسية، والله اكبر غلط هذا الشيء. هذا الشيء مو صحيح، هذا الشيء مو صحيح. في الدنيا والبرج وسخ وما لحقت انظف. دائما اباوع و بال شو اسمه ما يعرف مطر، قبل المطر انظف. المرة ما ادري شلون نسيت والله، من البارحة درت. ما شاء الله، صلاة على محمد وعلى محمد. اكو فرخات كراسات، ان شاء الله الله يكتب لنا بهن الرزق. صلى الله على محمد وآل محمد. تحياتي للجميع. وهذا جزء من حمامنا المستورد، خليت قليل بقليل، لأن شنو أهم شيء الشغل الصحيح. يا الله. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. تحياتي للجميع. لا تنسى ال like، الاشتراك. هالايام مقصرين وياكم كلش كلش، لا مشاهدات لا لايكات لا تعليقات، بس ان شاء الله احنا عندنا ترتيب جديد، بس يراد له شوية صبر. الله كريم. تحياتي للجميع.